حبايباتي، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم راح نديروا مع بعض شاورما. نحضر معاكم التتبيلة. عندنا 2 بواط ياغورت ناتشو، وعندنا 3 مغارف كبار تاع الزيت. انا درت 2 مغارف تاع زيت قبايل، وراح ندير مغرفة تاع الزيت العادي. التوابل عندنا فلفل اكحل، عندنا زريعة القزبر، عندنا راس الحانوت، القرفة، الكركم، الكيري والثوم والفلفل الاحمر. وما ننساوش نديرو قرصة تاع الملح. نحطو شرائح تاع الدجاج ونخلطو كلش مع بعض. والآن نشوفو كيفاش نستعملو الشاورما تاعنا. عندنا حبة بصل، حبة طماطيش، وأعواد تاع الخشب. نكونو قطعنا حبة بصلة تاعنا من تحتها بهذه الطريقة.